محلى قدك، محلى قدك. قصان شعر بالنسبة لكل امرأة منا هو محاولة لتغيير المزاج نتاعها، ال mood نتاعها، وفرد مرة ال look نتاعها. اليوم اخترت لكم اني نحكي لكم على ابرز القصات و les coupes نتاع الشعر العام 2016. من اكثر les coupes اللي رجعت من بعيد وبقوة هي الفرق في الوسط. ال coupe قديمة صحيح، اما زاد رجعت en force شتاء سنة وتتماشى مع جميع انواع الشعر، طويل قصير ولا حتى bouclé. كيما ال coupe اللي عملتها. كيما ال coupe اللي عملتها السنه. لا. شوي، استنى. لا. استنى. لا. استنى استنى. تو انت استنى. عامله coupe جديدة ومشيت بدلت ال look البارح، معناتها تفاعلا مع الفقرة نتاعك ولا شنو؟ الله لا يفضحنا. شوف شبيه شعرها سنه. شعرها مزيان يا للا، شعرها مزيان يا للا، يا للا للا ويا للا، شعرها مزيان يا للا. سنة اليوم عملت new look. لا، البارح. وشبيه ال look بتاع سنه؟ هاي لا لا، كمل هاي. ميرسي يا جماعة على دخلة، دخلة. الدخلة ولا bon. انا قريب شعر الفلام. قريب. قريب والله قريب. نبدا لكم من الاول. اول القصات اللي رجعت من بعيد قلت لكم هي الفرق في الوسط، coupe قديمة صحيح اما زاد رجعت en force شتاء سنة وتتماشى مع جميع انواع الشعر، طويل قصير ولا حتى bouclé. ال coupe طويلة زاده معاها frange قصيرة مقصوصة قد قد رجعت كيف كيف وبقوه، ترجع الوجه صغير، ما تحلاش على الوجه الكل، par contre تساعد برشا نساء انها تغطي عيوب السطحه وغيرها، لكنها ما توالمش برشا نساء. اما توالمك انت. توالمني اني مش بالطريقة اللي تتصورها انت، على خاطر القصة هذه تحط en valeur التدويره السطعة. نتاع الوجه. اه، تدوير الوجه. السطحة تدويره جملة. الوجه، وما تحليش برشا عن نساء وجوههم مليانه، تبدا وجهها ضعيف اكثر. كي يبدا واحد وجهه مليان de préférence ما يخليش القصة هذيك قصيرة وتكون قد قد، خاطر تخرج الوجه اسمن. ال carré زاده رجع كيف كيف وبقوه. هوني مانيش نحكي على ال carré allongé اللي طلع بقوة المدة الاخرى، لكن نحكي على ال carré normal واللي السنة قاعد يضرب بقوه. اخر coupe نحكي لكم عليها هي la coupe française وشوية زاده la coupe italienne للنساء. ديما نحكي هنا نحكي على النساء الجريئات منهم واللي تحب توري جرأة كبيرة كي تجرأ تقص شعرها قصير برشا. بين نحب نعرف. مش اي امراة تتجرأ الجرأة هذه. وانت الجرأة نتاعك شنو هي؟ ال coupe نتاعك اللي قصيتها؟ لا، ماهيش قصير برشا قصير. نحكي على coupe italienne اني هذه ال coupe coupe مخلطه معناها. اسمها؟ هذيك Libanaise قالت لي. اسمها قالت لي الحاجة. اسمها coupe d'Afrique هذيك، كاس الشان، كاس الشان. لا لا، انا متفديك توا صفحة مزيانه هي bon. مزيانة. ديما هي، مزيانه. ديما ثاني. مزيانة. اما ال look نتاعها اللي جيت بمواتاها. كملوا الفقره. تفضل، باش نحكي لك حكاية مهمه. كمل. قلت لكم la coupe française وشوية la coupe italienne اللي هي تكون اطول شويه، الشعر يكون garçonné مزيان. Bien sûr ما تحليش ال coupe هذه على وجوه النساء الكل كيا، على خاطر كما قلت لكم ال coupe نردوا بالنا ما تخرجش على، سامحوني، على وجوه الناس الكل، خاطر ضيعوا لي ال concentration جملة واحده. جماعة في الاستوديو هبلوني به. La coupe italienne، la coupe française ما يحلاوش على الوجوه الكل كيا، خاطر de préférence تكون الفورمة نتاع الوجه طويلة ومش مدورة ولا معناها allongée، de préférence تكون طويلة باش تخرج علينا la coupe française ولا la coupe italienne. ونزيدوا bien sûr نستشيروا اهل الاختصاص، اي يكونوا en général عندهم رؤية خير منا ويعاونونا برشا في اختيار ال coupe اللي توالم وجهنا اكثر. C'est vrai هذوما les coupes tendance اي خارجين سنة عام 2016 وشتاء 2016 بالتحديد، لكن ديما نرجعوا بالنظر للحجامه نتاعنا للمختصين، voilà. كل واحدة فينا من النساء احنا كيف تعمل حاجة جديدة في معناها في ال look نتاعها، شعرها ولا تعمل soin ولا تعمل pose vernis، حتى كي تعمل pose vernis تتفرهد. نعرف. فما بالك توا سنة مبدله بكلها، عامله برشا فازات، فهمت؟ حسستني عامله جو. شيخه. لا، حسيتني يعني صبغت شعري اصفر حطيت lentilles زرق، معناها ما تبدل شيء. وائل، تعرفوا ذيك l'émission كان جي في ال MTV قبل، Pimp My Ride، اللي عملها Xzibit؟ حسيتها سنة كيما هكا جاو هزوها، يعني نهار حسب وصفه نهار جاو هزوها. مش حسب وصفه نهار، لازمك تتبع انت الموضوع. البارح نهار بالثانيه، كل وين تصير حاجة جديدة في سنة تصورها وتهبط. متابعه لصيقه البارح. تخدم خدمتي ولا مش تخدم في خدمتك، مراسله محترفه. والله انهار رويترز. صدقني ليه. للانباء. Espionne. صح يا يعطيكم صحة، يعطيكم صحة. به، كالعادة لقيت هذه في اسمه مزيان، النصائح الجمال في محلى قدك. نهار الاثنين نتقابلوا مع إن شاء الله. تحكينا على كوبات اخرين. لا يزي عدم الكوبات والشعر. حكينا على البطولات. لا مش pose vernis، نحكيو المرة الجاية على كيفاش نتلهوا بالشعر ان شاء الله. ان شاء الله. مرحبا بالناس الكل. محلى قدك، محلى قدك.